Bonjour les amis, aujourd'hui on va faire des crêpes. Donc c'est ma mère qui va faire les œufs parce que déjà je sais pas faire et il peut avoir des miettes d'œufs. Et donc moi je vais le faire tout seul. Ma maman va me dire ce que je dois faire. Regardez. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير الحباب والصحاب، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير ولي فامي ديالكم بارك عواشركم. انا اول مره سمحوا لي نقدم نفسي، انا فاطمه عايشه في فرنسا. اول مره ندير هاد يوتيوب. يلاه بديت واحد يوتيوب يمكن بواحد لا بتيت كويزين، يمكن يلاه فيها 135 فيو. دونك قبلوا عليا وما تنساوش لي لايك والبارطاج باش تعمل فائده. Et la cloche aussi. فوالا يفو اكسيوني لا كلوش. المهم نتمنى تكونوا بخير نتوما وليداتكم. قبلوا عليا، راني دي فوا ما عرفتش شنو غادي ما عرفتش باش غنبدا لان اول مره في يوتيوب. دونك حنا تنبريباريو دي كريب. C'est moi qui va faire. تنبريباريو دي كريب. C'est moi qui va faire. دونك يا بنتي كاميليا غتكونتيني غتكمل لا غوسيت. درنا بشحال من البيضه؟ 1 2 3 4 5 6 د البيضات، زايد واحد الساشي ديال لافاني. دونك هي يعني باش تعلم نعلموا وليداتنا يحضروا دي غوسيت، لان داكشي غيفيدهم في حياتهم مستقبلا ان شاء الله. دونك ها هي بدات بلا فارين ودارت ان ساشي د فاني. ها هو un sachet de vanille, je fais 7,5. C'est pas la farine, c'est le... Donc, il concentre-toi sur le smiton. Et donc, il doit bien mélanger le... Oui, juste j'appuie sur les... خاصها تخلط مزيان. دونك نزيدو ليه دابا شويه ديال السنيده باسكو يمرا بلاتي كامية خصني نقلب عليها سميتو. حيدين نجبد واحد الكاس بنتي باش نسينا ما نحطو هنا. ان بتي فيغ وسميتو جيبي غير هذا ان بتي فيغ. فوالا نديرو واحد شويه ديال سنيده نزيدوها حتى هي. نسينا ما قلنا لكم نقدموا بعدا لي زانغريديون 6 د البيضات، واحد ساشي د لافاني. هاد ما عرفتش فيها يمكن 80 غرام او بلس 100 غرام دو بور فوندو ديال الزبده مذوبه، وشويه ديال سنيده، شويه ماشي بزاف لان بخير غادي نحليوه بالعسل، واللي بغى يدير السكر ولا العسل ولا المهم والزبده كوم دابيتود. ونزيدو واحد شويه د لو سيل ما نساوش ندير شويه د لو سيل هاك كامليه فو با ميتر شويه د لو سيل حتى هو تعطيها شويه ديال المذاق. Regardez la couleur. ان شاء الله. Regardez la couleur, c'est beau. Il faut bien mélanger كامية، خلطي مزيان باش هادي. فوالا باش نزيدو عاوتاني ان شاء الله بنتي نزيدو La vanille. نزيدو حتى شويه ديال لا فاني لان تعطيها لوكو. ها هي فاني ديال اتون La كامية. vanille de... هادي ديال سانت لوسي. Laisse-moi ouvrir. فاسي اوف. غنديرو واقيلا واحد قياس اتون كاميليا. ديري قياس زيدي. Donne-moi le verre. لا غير قياس معلقه شويه. سيري ديري كاع بلو فيغ. يلا صافي باش ما يجيكش ثاني بزاف كاع كتر سيري، حيت غيجي بزاف فيه بزاف د الفاني. غير هكا شويه. يلا واحد نقولوا واحد معلقه كبيره ديال سميتو. ايوا La couleur se met noire comme un gâteau au chocolat. ونزيدو ان شاء الله سميتو. نخاف غير نساشي انغريديون. نزيدو هاد لو بور هاك. C'est pas Attends Camille, parce que là si tu arrives pas. grave. حيت خلطي مزيان بنتي خلطي. انا نساو الحليب. Ça devient noir alors que la crêpe ça devient pas comme ça. شتي نسينا الحليب كاميليا. Ah. غتمشي تجيبي الحليب. Nutella. هي سير جيبي الحليب. لا ماشي كاميليا الحليب راه هو في البيت داك. نو كاين في داك لو موبل كوتي.
هذا مازال اللي بغا يديرو في سميتو يديرو في الطراب ولا في هذه ديال هذه يبغى يديرو في هذا سميتو، ولكن انا غندير ليه غير هكا حيت مزروبين. وكاميليا بغات شويه ديال هذا، بغات قال لك ايه لينا مينتي سميت كاميليا. دونك بغات تحشط لي كريب. سي فري صافي لونطون ما درناش لي كريب حتى المسمن راه عجزنا عليه، مره نديروه مره ما نديروه. بغينا نقصوا شويه ديال نو تي مدون نو هذاك وي. شدي كاميليا شدي باش ندير. نو تيان سا tu me tiens ça عندك يديك. سمحوا لينا دابا هادي هي الحالة دي فوا تنساو راه كاملين ندير تنساو نحطو كلشي قدامنا. بسم الله. انا تندير عين ميزاني وصافي واقيلا وحده نسيطرو هكاك ولا يمكن هادي صغيره. هاد لو تريك هادي ديال داكوغ. ايوا Attends, le beurre. Ça. لو با وي المهم هو دابا نزيدو ان شاء الله على بركه الله. نزيدو الفارين. Les amis, juste, je vais aller me laver les mains parce que je suis trempée de lait. Le lait de vache, parce que les vaches mettent du lait. ايوا نديرو عاوتاني سميتو كامية تيمدانسا. هذاك لو بلو هذاك. نو لو تروك لا نباسوا فوالا. ميرسي. شديه كاميليا باش ندير لك الدقيق. عندك ديري حتى ندير لك الدقيق. attends بنتي attends داكشي باش قلت لك tu peux filmer moi je attends tu fais attention quand tu mélanges sinon si tu arrives pas tu me donnes d'accord. هي درت ليها شويه درت الكاميليا الدقيق باش ما قلنا باش تفوت حتى هي تبقى ساهله. Oh, je crois que vous voulez dire que c'est. attends juste نديرو لك مزيان قادو في سميتو بخي انتي تكملي. Oui, c'est bien. Attends. Ah, tu as commencé, c'est très bien. Je termine. هادشي وقيلا خصو يتحول بلاتي كاملية. Attends, j'arrive Camilla. فوالا غادي نسمحوا ليا ندير هاد الخليط نردوه تاني لهنا باسكو هادي صغيره ما تقدرش تاخد هاد لي زانغريديون كاملين. الي بلاتي نزيدو الدقيق عاوتاني باسكو هنا ما هوش اطون كاميليا.
راه الوصفه هاد لي كريب الناس كاملهم تيعرفوها زعما ماهياش جديده ولا الناس كاملهم سميتو. ومن هاد المنبر بديت تنحيي كاع الناس اللي تنعرف فسميتو في البلاد والمغاربه وسميتو والتوانسه والجزائريين وكلشي حنا خاوه مع تو لو موند فهمتي. وسميتو وصحاباتي اللي كاينين في البلاد مبقيتش على السميات ديالهم في الحلقه بزاف، مي غنذكر واحد السميات الناس اللي زعما اللي جاوني دابا في الذاكره سيتو. اما اللي نسيت ولا شي حاجه يسمح لي راني ما سميتو. نسلم على لاويانا صاحبتي هذيك في الاعداديه وسميتو، ونسلم على تو دابا نسلم بيان سير على فامي ديالي كاملهم خوتي خواتاتي والديا، الله يطول لهم في العمر والله يحفظهم ويسمحوا لينا حنا راه مقصرين في حقهم، والله العظيم الا مقصرين في حقهم. نقولوا تشيط لينا شي مره غير شي حاجه ونصيفطوها ليهم ساكن ولا الله يقدرنا نديروا ليهم يا ربي امين. والله كاع مع هاد الازمه ديال كوفيد ما سميتو ما خلات لينا صافي، ما خلات لينا ما نقولوا والله العظيم. سلم على باروطي الحفيظه الزهره في قلميم، هادو الناس اللي ساكنين في قلميم، على صحاباتي وخلاص كاملهم الناس اللي قريت معاهم في الجامعه يا ربي يعني يكونوا بخير وعلى خير. الناس والصحاب اللي ما عقلناش على شيكي اسماء على non non n'arrête pas, c'est bon, on va commencer à et tu peux pas faire le montage après parce que moi je comprends bien le montage et tout ça. Si tu coupes après on va pas à chaque fois faire des خليها تكون فيديو طويله parce que ce qu'on a fait jusqu'à maintenant داكشي واش ما كاينينش لي فيو وقيلا لحقاش ما تلقاو ما نعاودو ما تلقاو ما نقولو ايوا هذا دونك تتجي لا فيديو صغيره وقصيره ما كاين اللي شافها ما كاين اللي سمعتها المهم وخلاص سي با غراف. بسم الله نشوفوا هذا الخير كي غيجي توكلنا على الله، على الله تجيكم مزيان ان شاء الله. حنا قلنا بسم الله Bon, on disait, on faisait des crêpes, oui. Là, on mélange avant de mettre pour cuire. Et après, on va... نديرو هذا. Donc, on mélange bien, regardez, on mélange comme ça. بخي كاميلا غتقولي ميلونج بيا حتى تكبي كلشي في تلوحي كلشي في الارض بلاتي بنتي. ها شوفي غير بشويه كلشي بشويه ما نقدروش نديرو سويت ماما حيت ما عرفناش كيفاش نديرو. Attends, je vais essayer. خلي لا فيديو بنتي تكون دايره تكون مدتها طويله باش يقدر بنادم يشوفها. بنادم تيشوف فيديو قصيره تيقول هادو ما تيقولوا والو ما عرفت الله تعجبهم سميتو. كمية باش هادو خصني باش نحيد. Voilà, c'est ça, je fais comme ça. Très bien. On fait comme ça. Non, ما تنديروش comme ça بنتي. لا ما تنديروش comme ça. غير هاد لي Mais si on fait comme ça, juste j'ai inventé
كي دايرين نتوما مع هذا سميتو الله ينحي علينا ربي هذا الكوفيد هذا يدخل لنا رمضان بخير وعلى خير وسميتو نقدروا نوليو لبلادنا ان شاء الله ونشوفوا الاهل ديالنا اللي ما شفناهمش صافي لونطون. الله يحن علينا وعليكم وعليهم، الله يشوف من حالنا ومن حالهم ومن حالكم حتى نتوما. الله ما قلت لكم انا اول مره عندي في اليوتيوب. عطون ندير شويه البوغ تدخل سخن هادشي. بسم الله يا ربي. عطون كاميه باش ما ديريش بزاف، راني ندير لك لا بروميير اي تو تي بو فازي يلا ما ديريش هذا بزاف. اون بليس سي تو بلي كاميليا تي دو ايكوتي عفاك اسمعي شويه لان راه الا ما تسمعيش شتي ما خليتيني شنو. اون بليس هادي راه يمكن ديال هذا ديال بغرير ماشي يصدق فيها ولا لا. بسم الله قولوا بسم الله وصافي الباقي الله. هانتي نورمالمون راه خصك تشدي كامل حتى كل ما نخلطو شنو نخلطو المهم غير هذا نكون درناه في الطراب ولا عندك تلقاي التليفون يجي في وسط هاد الخليطه فهمتي. وانتي اللي قلتي الكريب ما عرفناش فين درنا كاع ديك المقله ديال لي كريب، والله ما عرف فين درتها عاوتاني. يعني يلاه سكنت في هاد الدار سمحوا لي دونك مازال ما فيهاش بزاف ديال لي رونجمون ايتو، ما فيهاش فين يجمع بنادم الماعن والقش ايتو. عرفتونا حنا المغاربه ما شاء الله. يمكن حتى البلدان الاخرين ما عرفت سميتو لا مازال عندنا هاد قوه الماعن وقوه سميتو. دونك يلاه شويه بشويه نديرو شويه بشويه حتى يحنمو لهنا نديرو لي مابل هو لي مابل اللي الفوق هما اللي تيجمعوا حتى هما. ماما درت ان كويزين درت وحده سميتو راه درت انا بسميه ديال كيم ديال غيان كيم فاشن جون سي با دونك غيان كيم فاشن. دونك الا بغيتو تشوفوها سي بتيت كويزين ديال الكويزين ديالي اللي يلاه درنا مي مازال ما سميتو. هادشي مازال تيتحرك اوكي خليه بلاتي مازال شنو سخنات هاد المقله هادي على كاميليا. نو ما درتيش مازال خليها باش لا يقلبها بنادم بلاتي. C'est bon, mais c'est à la vanille. طلع ما شكفها مازال ما تحرك مازال ما سميتو خاص حتى دير. هذه ديال البغرير هذه ماشي ديال لي كريب. انتي tu insistes sur le fait de préparer des crêpes mais problème مقله ما عرفت فين هي خصنا نقلبوا عليها طاحنا ما عرفت فين كاينه. فوالا نخليها كامله خلاص صندي سميتو بدات يمكن بدات تتحرك شويه. بسم الله بعدا ياك بسم الله تانتي كامله بسم الله. هانتي اتون بيتي دوزي لهنا كامله باسكو جاريف با. Ça vient de gonfler. Allez, الله
ça déchire. هاي دابا تدير صابون جميل بلاتي، خصها حتى دير شويه بلاتي عطاتها شويه الفوق جات بحال شي سميوها اومليت. لحقاش هادي ديال البغرير مي تقدر تصدق سميتو واش هاديك ديال ما عرفت فين درناها ديال الطيفان نورمالمون. يلاه مازال هاد الخير هذا مازال. هادي تجيهم لا فيديو طويله. كاميليا ايوا نتمنى تلايكي وتبارطاجيو مع الحباب ديالكم Et la cloche aussi. لي زامي ديالكم ايتو. اتون كاميليا دونك لان حتى انا تنتبع زعما سميتو هادو بزاف ديال اليوتيوبرز زيكالوكس. الله يا ربي ذكرنا بالشهاده. نتذكر السميات ديالها سميتو حياه فلوغ. شكون عاوتاني تسنيم هوم سميتهم شروق زينه ديك إلهام هوم إكرام بيلانوفا بيان سير. جا بحال سميت عاوتاني بزاف ديال اليوتيوبرز. كنشوف خلاص انا كلشي من جميع الدول لان بنادم تيستافد. وديك اللي في امريكا شنو هذيك اليوتيوبرز attends tu veux que je شكون عاوتاني هادي بيهي وسميتها هذيك اللي في كندا سميتها يا ربي نسيت على سميتها. ديك اللي مع راجلها في كندا هي في كازا نورمالمون العائله ديالها وسميتو في كازا ولكن ساكنه في كندا عندها بنت ووليد. دونك تنتبع انا المهم اللي مزيان نوصيكم ونقول لكم Regardez comme c'est croustillant. نورمالمون بنادم يبارطاجي. لان فعلا انا بعتذرت هاد يوتيوب لان شويه الحاله شويه عيانه وسميتو بنادم ما تيخدمش وسيرتو بنادم الا كان سول مع ولادو يتو الله يكون في العوان في كل واحد مسكين ما سميتو ربي حنين ورحيم. شي واحد اللي عايش بوحدو مع ولادو مقاتل مع الوقت يتو وكاع حتى اللي عايش مع سميتو مرا اللي عايشه مع راجلها مع ولادها دي فوا تيكون الحاله ديالهم ساك الله يكون في العوان ديال الجميع فهمتي. ايوا سميتو انا المهم اي فيديو دازت عليا تلايكي تندير لايك ونتابونايتو لان سميتو ما انا تنقول علاه ما ندير لايكي وندير ما خسرت والو علاه لان كاينين دي فوا شفت دي فيديو ديال دي يوتيوبرز يلا بداو مساكن في الطريق بحال الحاله ديالي انا. اتون جو غوتير سا tu vois tu passes voilà tu prends هاكي tu filmes كاميليا زيد باسكو ما خليتينيش نخدم على خاطرك. خليني باش ندير باش ما نقدرش كاميليا ماشي مشكل زيد سمحوا لي راه درت عليها لان هي شاده سميتو قال لك زعما تفيلمي ولكن فيلمي هي فيلمي شي حاجه اللي سميتو ماشي تفيلمي غير تبقاي تفيلمي شاده حتى تحرق لينا سميتو ماشي مشكل تتوقع في احسن العائلات سي با غاف حطي كامل هذاك الشيء. ايوا المهم وتيطلبوا مساكن المساعده من شي مثلا يوتيوبرز وصلات القمه ماشي القمه ربي اللي سميتو كريمو وصلات المهم دارت بزاف ديال سميتو ديال لي فيو ديال لا مازال نو سي با ترو لون. ايوا وسميتو تطلب مسكينه المساعده ديال شي وحده باش تعاونها باش تطلع شويه وتدير غير دير مسكينه غير توصل واخا ديك انكا باش غير تبدا غير يعرفوها شويه الناس. ودي فوا تقول لها شي وحده تتجاوبها من دوك اللي سميتو زعما تنشوف الاجابه ديالها شويه ما ناقصه ايتو تنقول حشومه بنادم ما يردش على سميتو يرد
يرد بنادم طلب ليه مثلا يد المساعده ويردو خايب، سي با بيان. يدير ليه ديك اللايك. فاش خسر هو شنو خاف لا يفوتوا داك اليوتيوبر ولا شي حاجه؟ غادي يشوفوا كل واحد بالرزق ديالو، كل واحد غيشوف داكشي اللي مقسم ليه الله، اللي مكتب ليه الله. ايوا تتقول لي هكاك مسكينه وتتردها خايبه. علاش؟ ديري اللايك، لان حنا كاع تنساعدوا بعضياتنا. اون بليس انا كيف ما قلت لكم ماشي زعما تنشكر في راسي، وقت ما سميتو هو فعلا ماشي ما يبغيش بنادم ما يدير بنادم يدير حتى شي واحد اللي بغى زعما يلايكي اللي ما عجبوش لا فيديو بيان سور ماشي مشكل. راه بنادم راه مزيان يا زعما. ايوا وسميتو بنادم بالعكس. ها هي هادي بعدا الحمد لله، لان خص بنادم يقابل هادشي دابا بحال البغرير بحال السماء بحال الضبوط. خص بنادم يقابل، ماشي يشد جماعه بحال كاميليا تتشد، ماشي تتشد جماعه شاده مسكينه هي ما عمرها يلا يمكن عندها دابا حيت كيف ما قلنا الاولى ديال سميتو ديال في يوتيوب وشداتو ونسات لينا الكريب لي مهم. Oui, mais on termine quand même, on termine juste. On termine ça ici. ايوا سمحوا لينا والله الا سمحوا لينا على زميتو. انا تنقول داكشي اللي كاين وتنبغي زعما كيف ما قلت تنبغي، لان كاين مسكين اللي سميتو كاين اللي محتاج هاد لي لايك، عنده مشاكل ولا عنده سميتو يقضي غرضو ماشي مشكل. كنا تنبغيو نقضيو الاغراض ديالنا، دونك ماش خسر بنادم يدير داك اللايك يديرها. بيان سير ما غاديش ندير لايك على شي حاجه اللي هي خايبه ولا ما خص بنادم كاع يتفرج فيها، بيان سير ما نديرش فيها اللايك، ولكن شي حاجه اللي يستافد منها بنادم يدير لايك. علاش؟ لان هذيك مسكينه اللي نايضه تطبخ ولا تدير ولا واخا دير غير بيضه مسلوقه ولا بيضه مقليه، راه مسكينه ناط وجدت داكشي كامل ما خلاتنيش نصور ولا ندير سمعوا ليا. نكمل غير هادي وصافي ونهار هادي. Tu peux, mais après je peux plus. Tu peux plus retourner pour prendre la vidéo. Tu peux pas, tu peux plus. ما تقدريش صافي نديرو هادي وصافي. وسمحوا لينا، نتمنى يعجبكم هذا الكريب هذا. راه درنا صيفري مزيان هو للدراري، لان تديباني بيه الا ما كاينش الخبز ما كاين وداك الشيء نيت اللي كاين عندنا في لوكا ديالنا حنا ما كاينش الخبز. ايوا وعجزنا سميتو ماشي عجزنا فعلا، حتى انا جافي اونفي دو مونجي دي كريب في ميزون. ça donne envie et c'est facile à préparer, ça prend pas beaucoup de temps. donc وي شكون هي اليوتيوبرز ثاني اللي تنشوف؟ وفاء، وحده تونسيه هي وفاء، نسيت كاع اسمها وفاء. وهذه شكون عاوتاني وحده من وجده جاوب لي لو نون دو لا شين. ونتبع شكون عاوتاني، نتبع سوما هوم جو كروا، جو مابيل بلو كومون سا سابيل سا، سوما تي في جو كروا، سوما تي في. هادوك بزاف الحق ما عقلتش على سميتو. ونتبع حتى نتمنى تبعوا، نشجعكم تبعوا وحده كاينه في كندا، واحد الانسانه ظريفه بشرى، شكوا بشرى سامي. ندير ليها نتمنى تكون بخير وعلى خير، لان سولت عليها كانت شويه سميتو في ظروف شويه صعيبه. نتمنى تكون بخير وتسمعني من هذا الفيديو، تنسلم عليها بزاف. نقول لها فاطمه من فرنسا اللي كانت صيفط لك واحد الميساج لان ما كتشوفش لي فيديو ديال واحد الانسانه راقيه ذواقه عشاقه تطبخ زعما مزيان، عندها ديكو سميتو تبارك الله عليها، زعما والله الا تبارك الله عليها. نتمنى ليها المزيد من التوفيق في لاشين ديالها واليوتيوبرز واليوتيوبر كاملهم جميع من انحاء العالم ان شاء الله يا ربي امين. وسميتو
هذا الشيء اللي كاين. نتمنى التوفيق للجميع وليكم حتى نتوما، وسمحوا لينا. نتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم، ما ضريناكمش في ريوسكم، ومبارك عواشركم مره اخرى. تهلاو ليا في ريوسكم. بالسلامه.